أرح ركابك من أين ومن عثري، كفاك جيلان محمولا على خطري، كفاك موحش درب رحت تقطعه، كأن مغبره ليل بلا سحر. ويا أخ الطير في ورد وفي صدري، في كل يوم له عش عن شجر فظيعة. جميل. من وحدة من 10 قصائد من مجموع حياتي أفتخر بها. أرح ركابك شيء عظيم.